ايه تقول له الفوق 4 والجوا 2. يلا. مو تنسى الفوق 4 والجوا 2. ها وليدي ايش تأخرت؟ قلت له الفوق 4 والجوا 2. يلا بسرعة. هسه زين؟ يما اسم الله على وليدي، هسه طلع لك وجه، طلعت تخبل.